كاين اللهجة الجزائرية معروفة. الجزائر العاصمة. علاش حلوة وتدخل في القلب وبزاف صوالح كامل نحبو، شغل خفيفة كيما مش كيما. وكاين شوفي كاين اللهجة الجزائرية تاع العاصمة تاع Alger centre، وكاين اللهجة الوهرانية كيما تاع الغرب، تاع وهران، ماشي زعما تلمسان ولا وهران. ما هادي هما اللي كان اللي كليتها ضربة هذيك. شفالها كنت جيعان، كنت انا ولد عمي دوكا في الانجليز هكذايا، هبطنا كنا في وهران، قال لك spécial spécial، قلت له ندخلوا نضربوا spécial هادي حتى نشوف. حطنا خبز هكذايا وفيه الداخل العصبان، ما قدرتش عباك شغل tellement كنت جيعان هكذا، كليت باش شغل شبعت شوية هكذا. قلت له سمح لي، قلت له واش من الماكلة هادي؟ حطيت الساندويتش.